بيزي كي titulaire. المهم بنادم ال vrai المفتت المستف راكم عارفين. المهم ال titulaire كنضربوا الحديد القصر، التليفونات قاطعين الطريق، Birkenstock كي كنديروا بها la sieste. المهم تحية، جاي نهضر على داك خيتي اللي ورات راجلها كيضربها السعودي وكذا. اختي فين كان عقلك شحال هادي؟ بحيث كتبقاو تحمقونا وتفقسونا بالسواعده شحال هادي، بحيث كنتي طايحة فيه ما كناش عارفين كاع، حنا ما في خبارناش كاع. دابا محيت ضربك حقا ما حقا ولد بلادي، partager بنت بلادك وبنت بلادي اللي كانت محمقاني انا بالسعودي. كنت انا كنديها للمحلابه نخلص عليها، واو دارت لي الجباد ومشات مع مول السعودي وتزوجت به وجلست به وجلست معاه وفقستني به ودوز محدايا به ويجيب لها ال sac Louis Vuitton ويجيب لها الكوتشي تما ما كانش نبارطاجيو ولا حتى يضربك على شي حاجة. السلام عليكم خاي اسماعيل، تبارك الله عليك. ولا حتى كيدقدقك راجلك ويقتلك بالدق على لا كي درتي شي حاجة ولا شي لعبه ولا ما بغاش عليك ودقدق، من حقه يعطيك. حتى انا مرتي نصدم لموها في راسها، شنو تقول لي كدا ولا كدا، الا كنت كنغير عليها راه من حقي. المهم اخيتي شوف ما كاين، المهم دبر راسك. شوفي واللي دار بيديه فك بسنيه واللي دارها بيديه. تحياتي les fans. دابا دير ال live في الانستغرام، دخلوا للانستغرام، يلا تبارك الله عليك. الانستغرام بيزيكا officiel، مدير اللفت المترجم ديالي اللي ما كيعرف حتى لعبه.